غلط تحتاج وادم هاي الايام. من تحتاج تشبع ذله منهم. تعطيهم عيونك من يشح شوف، ووقت الشوف يعطونك ظهرهم. الله محمد. شمت لهم حكي سكت الدواوين، وهسه تدردم الخرسه بخبرهم. ايش تتوقع؟ ايش ترجى من الفلح لو ما يزرعون؟ فتق بالقاع يتحول نهارهم. جبت لهم وفا وضاعوا علي دين. يهون القطع ما لايق لهم. رد فعل المراية تشوف شو تشوف. عيش مراية وطيهم وجههم. الله. لا تحتاجهم غير الله موجود. خضار البيك بيتك شخص صورهم. غلط بالوردة تشتم وانت سكران. السكر ينشاف ويعيرك وردهم. الله. حط قلبك براسك من يضحكون. عصة موسى ما تبلع ضحكهم. خرس القاع شي ما تحكي تنداس. ولهسه يسولف بصدرك تركهم.